السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم نهلة الشافعي من قناة سنة اولى مطبخ. لو اول مرة تشوفوا الفيديو انزلوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الاشتراك علشان يوصلكم كل جديد. يا رب تكونوا بخير دلوقتي وانتوا بتسمعوني. ودلوقتي هقول لكم انا عملت ايه معاكم النهاردة. كيكة الذرة، او بالمصري احنا بنقول البسيسة. البسيسة دي الكيكة بنعملها من دقيق الذرة بس. بيبقى اضافة بسيطة جدا من الدقيق الابيض او دقيق الحلويات. ودلوقتي تعالوا نشوف المقادير مع بعض. اول حاجة معانا دقيق الذرة 3 كوبايات من دقيق الذرة الابيض مش من الاصفر، وعليهم معلقة دقيق اللي هو بتاع الحلويات الابيض المصري بتاعنا العادي، اللي احنا بنعمل بيه الحلويات العادي. تمام. ومعايا كمان 1.5 كوباية من السكر الحبيبات، يعني مش سكر مطحون. ومعايا كمان كوباية لبن وكوباية زيت، ومعايا كيس بيكنج باودر، وكمان هنحتاج 3 بيضات. تمام. اول حاجة هعملها هحط البيكنج باودر على الدقيق بتاع الذرة والدقيق الابيض. دي اول حاجة هعملها عندي. وبعد كده هحضر الدورق بتاع الخلاط، هحط فيه المكونات اللي عندي اللي هي عبارة عن كوب لبن وكمان كوب من الزيت، وكمان هنحط البيض. وانا كمان هحط مع البيض فانيليا علشان احنا ما قلناش في المقادير، وكمان هحط السكر اللي هي عبارة عن 1.5 كوباية سكر. ودلوقتي هنضيف الفانيليا زي ما انا قلت لكم بالشكل ده. وبعد ما ضفت المكونات كلها على بعض بالشكل ده هبتدي اضرب كويس جدا الخليط في الخلاط بتاعي، وبعدين هرجع لكم. دلوقتي انا ضربت الخليط بتاعي وكمان خلطت الدقيق الذرة مع معلقة الدقيق الابيض وكمان البيكنج باودر. خلطتهم كويس جدا مع بعض عشان المكونات تكون متجانسة. والخليط اللي انا عملته في الخلاط بالشكل ده اخد قوام اللي هو الكريمي، وهبتدي انزل بالشكل ده على الدقيق بتاعي واحدة واحدة. وهبتدي اجيب معلقة او سباتيولا او اي حاجة انت عايزة تقلبي بيها، هبتدي اقلب بيها بالشكل ده. بصوا يا جماعة، هو انا بقلبها تقليب عادي جدا، يعني بس علشان ما يبقاش الدقيق بتاعي مكلكع. ومعلومة الدقيق الاصفر ما بيبقاش في البسيسة بيبقى نفس الطعم بتاع الدقيق الابيض. الدقيق الابيض طبعا بيدي طعم حلو جدا للبسيسة بتاعتنا، لكن الدقيق الاصفر ده مش بيبقى حلو الصراحة، يعني جربته مرة مش حلو خالص في البسيسة. ودلوقتي انا حطيت شوية كمان من الخليط بتاعي وابتديت ازود كده الخفق شوية. انا بخفقه بمعلقة عادي، ممكن تخفقيه بمضرب عادي مفيش مشكلة، يعني اللي يعجبك طبعا ده حسب الرغبة. انا هبتدي كده ازود الخفق شوية علشان ادوب المكونات بتاعتي كلها كويس جدا مع بعض. مش عايزة المكونات بتاعتي يبقى فيها اي حاجة مكلكعة او اي حاجة. وبدائل الفانيليا اللي انا حطيتها ممكن نحط قشر ليمون او قشر برتقان نبشره. بيبقى حلو جدا برضو، بيدي نكهة حلوة قوي للبسيسة، بيبقى واخد طعم كيكة الليمون او كيكة البرتقان، بتبقى جميلة جدا. انا دلوقتي هجيب المضرب السلك بس هزود الخفق شوية، بحيث ان لو في اي حاجة في الخليط مش ما اتعملتش كويس بالمعلقة هنخلطها كويس جدا جدا بالمضرب. وده قوام الكيكة بتاعتي. انا في الوقت ده يا جماعة انا كنت محضرة الفرن مشغلاه على درجة حرارة 180، والفرن بتاعنا يكون سخن. دلوقتي انا حسيت ان الخليط بتاعي عايز شوية من اللبن، فابتديت ازود بالشكل ده حوالي معلقتين من اللبن بس، مش اكتر من كده،
علشان القوام بتاعي بس يبقى مظبوط زي ما احنا شايفين كده مع بعض. وهفضل بقى استمر في التقليب كويس جدا علشان اوصل للقوام المرغوب فيه، القوام اللي انا عايزاه. بصوا يا جماعة، هو ابتديت كده فعلا اوصل للقوام بتاعي اللي انا عايزاه بجد، حلو جدا. وهبتدي دلوقتي اجيب معايا صينية علشان هحط فيها الخليط. حطيت فيها زيت وهبتدي ادهنها كده بالفرشة بتاعتي بالشكل ده. بس انا زودت الزيت شوية علشان البسيسة بتاعتي ما تلزقش، علشان اخرجها بشكل جمالي ويبقى شكلها حلو وما يبقاش فيها حاجة فيها لازقة خالص. فحاولت ادهن الصينية بتاعتي كويس، وطبعا لو في صينية تيفال يبقى مستحب جدا. ودلوقتي بعد ما هدهن الصينية بتاعتي بالشكل ده، هبتدي اجيب الخليط بتاعي وهبتدي انزل في الصينية بتاعتي بالشكل ده. بصوا يا جماعة، قوام الخليط بتاعي حلو جدا ومظبوط، واداني نتيجة الصراحة هايلة جدا. عايزة اقول لكم البسيسة بتطلع حلوة جدا جدا بنفس القوام اللي انا وريتهولكوا ده. ودلوقتي بعد ما نزلت الخليط بتاعي بالشكل ده، هبتدي ادخل الصينية بتاعتي على الفرن اللي انا مسخناه مسبقا على درجة حرارة 180. خدت حوالي تلت ساعة. بصوا السمك بتاع الخليط هيبتدي يعلى معايا للضعف. وده شكل البسيسة بتاعتي بعد ما طلعت من الفرن، لونها الذهبي اللي هو الجميل ده. ودلوقتي انا بعد ما هديت هقلبها في طبق. وده شكل البسيسة بتاعتي بعد ما قلبتها، سبتها تهدى خالص وابتديت اقلبها في الطبق بتاع التقديم بتاعي. وتعالوا بقى نقطعها مع بعض كده ونشوف شكلها هيبقى عامل ازاي. انا ابتديت كده اقطعها بالشكل اللي هو المثلث. طبعا دي حسب الرغبة، ممكن تقطعيها باي شكل يعجبك. ودلوقتي انا بكمل تقطيعها كده بشكل مثلث علشان اخرج قطعة منها واوريكم شكلها عامل ازاي. عايزة اقول لكم يا جماعة ان هي طعمها حلو جدا جدا. بصوا شكلها يا جماعة حلوة قوي قوي وقوامها فوق الروعة. ابتديت دلوقتي احطها في طبق التقديم بتاعي، وابتديت انزل عليها بعسل ابيض او عسل نحل. عايزة اقول لكم ان العسل اداها طعم حلو جدا في التقديم بتاعي. ودلوقتي هناخد منها قطعة واوريكم شكلها عامل ازاي من جوه. وده شكل البسيسة بتاعتي بالمنظر ده، حلوة جدا وطعمها بيشهي يا جماعة قوي وهتعجبكم جدا، جربوها. والنهاردة احنا عملنا مع بعض كيكة الذرة او البسيسة المصرية. وكان معاكم نهلة الشافعي من قناة سنة اولى مطبخ. ما تنسوش الشير واللايك، ولو اول مرة تشوفوا الفيديو انزلوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.